هو جالك من شرم جين. ايه ذنب ليل رمشك يسيح قبل النهار؟ ايه ذنب ليل رمشك يسيح قبل النهار؟ ايه ذنب سماعة الودان تلمس دموعك ذبذبتها فتترعش اكتر كمان؟ ايه ذنب اوتار الكمان لما تشوف شعرك بيلمع بالدموع؟ ايه ذنب شارع خدك المليان براح؟ ايه ذنب شارع خدك المليان براح؟ ايه ذنب سبابة ايديكي وهي بتحوش البكا؟ ايه ذنب عود اوتاره بدأت في الغنى وسمعت كده؟ ايه ذنبها الدنيا اللي لعيونك فدا؟ ايه ذنب ناي؟ ايه ذنب ناي بتشد من جوفه الفضا؟ او ذنب حد تعيطي بدمعك عليه؟ سيبك بقى من كل ده، انا ذنبي ايه؟ كان كل مرة تعيطي بلمح دموعك في المدرج، رغم ان انا مركز قوي مع شرح دكتور الادب. كان منتهى سوء الادب مبكيش معاكي واقول لهم عن جزء فات من المحاضرة، وانا كل يوم بلاقي في البنش الامامي بتكتبي وبطرحة خضرة وبشعر باين من حواجبك انه ليل، وبحبر ازرق من السما ساعة عويل. كانت كل مرة تعيطي يطرح نخيل. دلوقتي ليه بضعف قوي لو بلقى بنشك مش هنا، او بلقى بنت خلاف عيونك قاعدة فيه. هو انت ليه سبت المدرج بس لسه بتدرسي اثر الفراق؟ عصافير في سقف مدرج الاحزان تقول ما تأخريش، مع كل ثانية تأخري بتنزف لي ريش والسقف بيمطر طيور. انا رايح احضر شرح دكتور اللغة. بالحق اخر جزء من المادة اتلغى. خليكي عارفة ان امتحان الشفوي الاسبوع اللي جاي، لو شاء الهي ولسه حي انا امضي ليك اسمك هناك، وهقول قصيدة تحوي اسمك بالحروف. كشكولك المليان صور ودموع وخوف، صورته كله وكان بيمنعني الكسوف افتح واذاكر منه حرف. انا حتى ما عرفتش يا روحي انه ناقص حته صرف، ومن المؤكد كنت سرحه في شرحها ما كتبتهاش. المايك الاسود كان بيعمل صوت صفير، يسمع دموعك يبقى نايم. المايك الاسود كان بيعمل صوت صفير، يسمع دموعك يبقى نايم. النيل سؤال على كل دمعة وكل آي، على كل روح
في البنش الأول لسه حاضرة عن بنت لو سألت سؤال بتبكي جدران المحاضرة.